معنا الأستاذة مروة فريد إن شاء الله هتكلمنا عن حقوق المرأة، إصلاح المرأة يؤدي إلى إصلاح المجتمع. السلام عليكم، أولا سعيدة جدا والله إني موجودة مع حضراتكم هنا. أنا واحدة منكم بس وأنا قاعدة كده لقيت إن المرأة عليها مسؤولية بجد، لو عملت بيها وعرفت دورها الصحيح في المجتمع هتأثر فيه، مش بس كنص المجتمع زي ما بيقولوا، لا أنا ما أعتقدش إن المرأة نص المجتمع. المرأة بتتجوز وبتحمل وبتجيب النص الآخر اللي هو الذكر، إذا المرأة هي كل المجتمع. ده طبعا مش هيلغي طبعا دور الرجال أكيد، بس إحنا مش بنقف مكاننا الحمد لله، إحنا بنتطور. يعني الراجل ليه مبادئ بيمشي عليها، أنا راجل وليا وكذا وكذا وكذا، خلاص ده اتعرف، عاوز دايما يحب يجلد أبوه، دايما الست تسمع الكلام. لكن تلاحظوا يا جماعة إن الست دايما مش بتقف بمحلك سر كده، بتتطور. يعني مثلا الست دلوقتي زي زمان؟ لا خالص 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 كمان. طب ايه رايكم في السيد وست امينه؟ حد يعرفهم؟ طيب لو استدعينا ست من ايام زمان، بس مش الست اللي هي كانت بتجيب ب 12 عيل وشايله مسؤوليه وشايله مسؤوليه بيت، انا هجيبها بس من ناحيه انها لو اتطحنت في البيت طحن من السيد ده مش بتقدر تتكلم. الحاجه هدير معانا. الحاجه هدير لا امينه دي زمان، احنا هدير. انا شايفه حضرتك مطحونه طحن، ده انت مش شايفه من عينيكي خالص. طب لو سمحتي يا حاجه، يا حاجه، مين قال لك يا بنتي؟ مين قال لك يا بنتي؟ يا حاجه، طب بس اعرف اثر الضرب اللي حاجه يا بنتي؟ مفيش حاجه يا بنتي. طب امال ايه الضرب اللي في وشك ده؟ لا يا بنتي مفيش حاجه، وقعت مع السلم. يعني عم السيد اللي شفته داخل على الباب ده؟ لا يا بنتي لا يا بنتي، ما عملش حاجه يا بنتي. ما تخافيش، مش هقول له والله. لا يا بنتي، ده انا وقعت على السلم. وقعت؟ وقعت مع السلم. وانت عندك سلم من زمان؟ ايوه يا فندم. متشكرين جدا. يعني الراجل ما عملش اي حاجه؟ لا يا حاجه لا. هو قاعد بره، ما تخافيش مش هينزل. لا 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 ما عملش، وقعت مع السلم. طب خلاص ما تزعليش، خلاص احنا اسفين. هروح طيب لسه السيد واجيلك. يا حاج، يا حاج، عايز ايه؟ ايه يا حاج؟ الحاجه بس وانا داخله شفتها بس مطحونه على الاخر. هو في حاجه حصلت بينكم؟ هي جالت حاجه؟ جالت انها اتضربت؟ الست قالت ان انا طلبت بعد 3 ايام ما بتترباش في بيوت. يا حاج ده سؤال بس والله، عموما انا اسفه. طب اشرب وشاي مع حضرتك؟ شاي مين؟ جوه البيت من هنا. طب خلاص يا حاج، السلام عليكم. السلام عليكم. طب ما تيجي ندخل بيت تاني البيوت دي ونشوف بقى الست بعد ما اتطورت. طيب اصل وانا داخله البيت عند حضرتك لقيت الاستاذ سمير راسه مفتوحه، هو في حاجه حصلت؟ اسالي يا حبيبتي. هو انتوا متخاصمين ولا حاجه؟ لا يا حبيبتي، هتلاقى عندك بره. انا اسفه، انا اسفه جدا. استاذ سمير، استاذ سمير. ايوه في حاجه يا استاذ سمير، انا حاسه ان حضرتك بتجيب دم من دماغك. دم؟ لا ده بس كنت بجيب الحله المدام فوق الرفرات فوق دماغي. مفيش حاجه مفيش حاجه، هي اشتكت مني ولا حاجه؟ لا يا استاذ سمير، ازاي الكلام ده؟ المدام بره زي الفل وبتسلم على حضرتك. شكرا، الف شكر. يا جماعه احنا ما وصلناش لكده، ده المفهوم اللي احنا وصلنا له، ان الست وكده والراجل وكده. لا طبعا. عايزه اوصل لكم فكره، ان دي فكره شاعر بس والله ما حقيقه. المراه مهما عليت وجابت واشتغلت زي الراجل وبتساعد معاه، عمرها في النهايه في البيت ما بتنسى ان الراجل راجل والست ست، حتى لو كان ده شائع بين الناس. بس صدقوني انا عايزه اقول حاجه واحده، الست دي سياسيه بطبعها. يعني صدق الله عز وجل لما قال ان كيدهن عظيم. يعني احنا يا جماعه كستات، يعني كستات احنا لو عايزيننا نعمل حاجه هنعملها، لو مسكونا كده بحديد من ايدينا، لو في دماغنا حاجه هنعملها. بس احنا بنعمل احترام ليكم، وده دليل على ايه؟ على سياسه الراجل برضه. ما الراجل برضه ما يهملش الست خالص وما يديهاش اي دور، ولا يحسسها ان في ست معاه في البيت ويعيشها معاه
ويجي يقول انا مظلوم، انا الست بتاعتي مش مريحاني. طب ما انت تدور في نقط الضعف اللي عندها وتقويها، والنقط الايجابيه تكسبها اتجاهها، وهي برضه عليها نفس المسؤوليه. انا كان دور اي بنت بعد ما اتجوزت حست انها خلاص ايه ده، هو ده فتى احلامي اللي هعيش معاه باقي حياتي على كده. ما هو برضه مش بتخلي ان هي دي البنت اللي خلاص ساب العالم كله عشان خاطرها. فدلوقتي المطلوب مننا ايه؟ ان احنا عدد المطلقات والمطلقين زادوا بسبب المشاكل دي. فاحنا بدل ما كل واحد خلاص يروح في النواحي السلبيه، طب ليه؟ طب ما انا ابص الجوز ده من الناحيه الثانيه. الجوز لو مش معاه قرش بس الكلمه الكويسه لو ورده بس والله جبتها لمراتك هتخلي لك البيت جنة. وانتي لو حسستيه دايما انه مش عايش مع واحده وخلاص في البيت، انا اسفه في اللفظ لما يقول لك انا عايشه معايا حيوانه في البيت، طب وانت ليه تخليه يقول كده؟ انت سمعتوا له العكس، بالعكس انت تقولوا له دماغي احسن من دماغك، تشيلي همه اكتر منه، هو ما شيلش حاجه، يديك المصروف وعليك انت العيال وعليك انت التربيه، وفي الاخر لو العيال طلعوا وحشين دي تربيه امهم. طب وليه؟ ندوش احنا الفرصه دي. احنا كدور فعال وعضو فعال بيعتبر بيشيل اكتر من نص المجتمع. انا اصلح من نفسي، ولو صلحت من نفسي كست واقتنعت بحاجات موجبه جوايا هقدر اطبقها على عيالي، هطبقها على جوزي، على حمايا، على حماتي. والله العظيم انا عندي اصحابي، يعني انا بقتل حضراتكم مثل من الواقع، حماتها دي والله العظيم نار جهنم، لكن البنت من سياستها كسبت حماتها بطريقه احسن من امها، وبتشتم ولدها عشان خاطر بيضرب بنت مرت ابناني. يعني الحكايه حكايه تفكير، وافكر صحيح وامشي صح واعرف نفسي انا عايزه ايه. ولو مشيت بايجابيه صدقوني هاثر، لان انا مش عايشه وحدي، انا مسؤول مني. الشباب اللي بيمشي ده لو لقي البنات دي بتفكر بايجابيه ومش باصه الحاجات التانيه، البنت بتمشي بتقول انا عايزه اعمل حاجه.